في قديم الزمان خرجت إلى صنعاء فوجدت رجلا غريبا يلبس ثيابا بالية ولكنه يتكلم كأنه بحر من اللسان. لا تفعلوا اتركوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. من أنت يا شيخ ومن أين جئت؟ أنا رجل طاف الدنيا وشهدت العجائب، جئت إليكم لأحمل الحكمة والمواعظ. سبحان الله، كيف يتكلم هذا الرجل بهذه البلاغة وهو لابس ثيابا قديمة؟ ليس الرجل بثيابه بل هو بعمله وفساحته. والله صدقت، تفضل عندنا وسنقدم لك الطعام والشراب. تعال لكي نأكل معا، جزاكم الله خير، فأحكم الجزاء. وكذلك أبو زيد تستعمل فساحته وبلاغته حتى ينال مقاصده.